تحية الاخوان ديالنا المغاربة الاحرار اللي كيبغوا البلاد ديالهم، اللي كيبغوا الملك ديالهم، واللي هازين يعني المشعل ديال القضية الوطنية في القلب ديالهم، واللي كيموتوا على البلاد ديالهم. ناهيك على الخونة المرتزقة اللي كيطبلوا والاراء ديالهم ما عرفتش انا، ما شادين حتى طريق، بحال la girouette، ما شادين حتى direction، مرة هنا ومرة هنا. ما عرفش بان واحد الانسان حميد المهداوي، صراحة ما عمرني شفت فيديوهات ديالو، اول مرة كنشوف فيديو ديالو، كنت كنشوف غير لقطات. mais اليوم يعني قلت غادي ناخذ 29 دقيقة و 29 دقيقة و 58 ثانية من حياتي ونشوف vraiment هذا السيد هذا يعني اش من اتجاه شاد. وفي الاخر كنجي كنلقاه يعني متشتت الافكار، ما عنده حتى شي فكر، يعني اللي مرة كيهضر ها مرة كيهضر. انا ما فهمتش انا واحد القضيه. كمل السي حميد. حفدة محمد بن عبد الكريم الخطابي. حفدة محمد عبد الكريم الخطابي. ها حفدة عبد الكريم الخطابي اش كيديروا؟ شتيهم؟ ها الحفدة اللي كتظاهر بهم. شد، عجبك الحال السي حميد؟ هذه هي السلميه. ها اسمع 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 اسمع، حاشا لله واش قلت انا هاد الكلمة هادي. ولاد يا ولاد الخيريه، اسمع. بلا ما نكمل لك la vidéo، بلا ما نكمل ال discours ديالي، فهمتي؟ السي حميد، حميد المهداوي، اتقي الله، اتقي الله يا اخي. انت فين ما بانت لك شي موجه ديال التناقضات اللي كضر يعني بالامن يا اخي كتركب عليها. ما فهمتش فيك واحد القضيه، ما بغيت غير نفهمك، بغيت غير ن déchiffrer ك الى يومنا هذا ما بغيتيش تفهم ليا، ما فهمتش. كتضارب واحد الاناس اللي كتقول اللي كتمجد فيهم، وفي الاصل ديالهم ها هما التخريب والدمار. واش هذه هي السلمية اللي كتظاهروا بها؟ عاش الريف، طز. اسمع، عاش الريف، الله ينعل اللي ما يحشم. ما غاديش نكمل لك الهضرة ديالي، فهمتي؟ ما داكشي اللي فيك يكفيك اخي، وسير اتقى الله، سير اتقى الله. هذوك les vidéos ديالك راه ça donne rien، فهمتي؟ راه حشومه هادشي اللي كدير فيه. ملي كطيح البقرة كيكثروا الجناوه، عاد كتنوض تا ما كتحشمش يا اخي، والله ما كتحشم. والله كنت كنحترمك في الاول، mais دابا zéro احترام. تحية للابطال، تحية للاحرار. زغريدي يا امي يا ام. زغريتي يا امي، fuck. شت شي هذا؟ وحق الله الا حشومه ديال التعاويده. زغريتي يا اماه، زغريتي راه كيدمروا كيهرسوا. اسمع، عاش الريف، يسقط النظام. اسمع. المغرب عام حابل بالاحرار. ياك الاحرار. تحية لناصر الزفزافي. تحية للزفزافيين. الزفزافي. وياه. تحية على صمودكم، وتحية على تضحياتكم، وتحية على كرمكم النضالي. لقد رفعتم رؤوسنا عاليا. لقد جعلتم منا شعبا محترما. طز. بعد ان حاولوا ان يذلونا وبعد ان اعتدوا علينا، لقد رفعتم رؤوس جميع المغاربة عاليا. فتحيه لكم يا اهل الريف، وتحية لكم عاليا. اخوان والله العظيم المغرب تناقضات بحال هذا النوع هذا ما كيشرفنيش يقول بانه مغربي. بحال هذا النوع هذا وتجمعهم كاملين هادو كان جاو في العهد ديال الحسن الثاني، ولكن للاسف يا اخواني، للاسف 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 هاد المسؤولية كاملة لما كنحملها لشي اناس اللي حلوا واحد الباب ديال الديمقراطيه، ولكن ما عرفوش كيفاش يجيريو la situation. الامور يعني اللي ناض ولا من هب ودب هز كاميرا وكيسب وكيعير كيما بغا وكيطبل كيما بغا. لا اله الا الله محمد رسول الله. اخوان، رمضان مبارك سعيد، والسلام عليكم.